عليكم، تبارك الله عليكم، كلشي مزيان، كلشي بخير يا جماعة الخير، تبارك الله عليكم. المهم هذا الشيء هذا اللي كاين اليوم. دابا اللي بقى لنا هو نعملو فيلر. هادشي اللي كاين. باب جديدة ما فيها حتى شي حاجه، فهمتي؟ لاليطا هادي عزيزنا والسلام، لان هذه غادي تجي ديسفومينا مع هادي، ربما نعملو الجهة كاملة باش تبقى الطوموبيله مزيانه، فهمتي؟ وصافي هادشي اللي كاين. ايوا المهم غادي نشوفوها ان شاء الله ملي غادي نصبغوها. ايوا غنقسمو معكم الصبر. صافي تبارك الله عليكم، يلا الله يعاون.